السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ هانيين؟ صحتكم مزيان؟ الحمد لله. غادي نتكلم على واحد الديفو اللي كيكون بزاف عند بزاف ديال الناس. الديفو ديال هاد التليفون هذا، التليفونات كاملين، كيكون السيد اللي كيتهضر معاه كيكون الصوت كيجيه ضعيف، كيصحاب الديفو راه في التليفون خصو يتبدل ليه الميكرو. هي اول حاجه ديرها تقوم بها في البيت ديالك قبل ما دير المعلم، تخسر واحد 40 درهم ولا هكا. كيسمعوك ضعيف، كتكون هاد كيفاش ما تبان لكم واحد التقيبه، ها هي كتكون مسدوده. بحال هاد السيد هذا راه جابوا لي قال لي هاد الديفو هذا غنقيو، غنشوف شنو كيخرج منه. هاد الشيء هذا اللي كيخلي كيسبب الميكرو ما يسمعش مزيان. دابا بحال ما يمكن لك تجرب، الا سمعك مزيان راه مزيان، ما سمعكش عادي يمكن لك تمشي عند المعلم اللي تقدر تخسر شويه ديال الفلوس. اما في الاول ديما تقض هادو. وكاين عاوتاني اللي كيسمع في المكالمه كيسمع الصوت ناقص بعيد، يعني كيكون هاد الشبكه حتى هي مسدوده. يحاول يتقبها بالابره بواحد شويه، ما يخشيش بزاف، ما يوصلش للباف، غير تقيبات ونقي ديك الغبره. ها انتم، هذا هو اللي كاين. عندك الريموت؟